سلام، مساء الخير عليكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله يا ربي. ينعاد عليكم كل عام وان شاء الله يدخل عليكم الصحة والهنا. انا لاباس الحمد لله. اليوم راني رايحة ندير لكم طبق اقتصادي وبزاف بنين لمحبي الباذنجان. راني رايحة ندير كريات تاع الباذنجان بالصبيعات تاع الدجاج، بنص صدر تاع الدجاج. يعني درت طبق يشهي وشباب كما راكم تشوفوا. شوفوا معايا طريقة التحضير. بالنسبة لصبيعات تاع الدجاج نحتاجو نص صدر، انا كنت رحيته، خبز مرحي، زوج سنينات توم، معدنوس مقطع، morceau صغير تاع السمن، التوابل اللي هما ملح وفلفل كحل. خديت un récipient راني راح ندير فيه جميع المكونات، نخلطهم مع بعض حتى نتحصل على خليط شايد روحو هكا باش نقدر نشكل صبيعات. واللي ما يحبش الدجاج يقدر يدير في بلاصتو ال viande hachée. même المكونات اللي درتهم تقدروا تزيدوا عليهم، تقدروا ديروا البصل، تقدروا ديروا حبه بيض، كل واحد يدير واش راهو حاب. في طنجره درت فيها الزيت، دوك راني رايحة نقلي هاد الصبيعات تاع الدجاج. كي تشوفوهم تحمروا من التحت عاودوا قلبوهم من جهة واحدة اخرى. في هذه المرحلة راني رايحة نزيد حوالي 3 ولا 4 سنينات توم، أنا كنت درستهم مع شوية ملح. نزيد الحميصة، أنا كانت طيبة نص طياب، التوابل ملح فلفل كحل والعكري. نزيد نخلي التوم ديالي تتقلى مليح، même هذاك الدجاج يرفد البنة تاع التوم. à la fin يا البنات مرقت بشوية ما باش هذاك التوم ما يتحرقش، وزدت ربيطه صغيرة تاع المعدنوس. زدت خليت المكونات يتجانسوا مع بعض، ومن بعد مرقت. انا شللت هذاك المهراس كما العادة والعوايد، وزدت درت مغرفه صغيرة تاع طماطم المصبره. خليت الطنجره ديالي على نار قليله باش هذاك الدجاج يطيب والمرقه تتقال وتتجمر. بالنسبة للكريات تاع الباذنجان خديت زوج حبات، قشرتهم، قطعتهم مكعبات، فورتهم مليح. دوك كيما راكم تشوفوا راني نعبز فيهم بالفرشيطه. والمكونات اللي حنديرهم مع الباذنجان نحتاجو خبز المرحي، صفار بيضة، زوج سنينات توم، جبن طاري والمعدنوس. هنا راني رايحة نزيد جميع المكونات في الباذنجان حتى نتحصلوا على خليط متجانس. اذا حسيتوا باللي الخليط ديالكم جاري بزاف زيدوا له la chapelure. وبعد ما تحصلت على خليط شايد روحو درتو في ال congélateur. من بعد شكلتهم كريات وراني نديرهم في la chapelure يعني الخبز المرحي. من بعد نقليهم directement حتى يتحصلوا على اللون الذهبي. هاوليك الطبق ديالي في شكله النهائي، شوفوا كيفاش جاني ما شاء الله، بزاف بنين واقتصادي كما شفتوا. هادوك الكريات تاع الباذنجان ما ديروهمش داخل la sauce، كي تحطوهم في الطبسي سقوا من الفوق la sauce. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم البنات، وصحة سحوركم.